سي شقاره، الاغاني ديالك واش كتكتبها انت او كتجيك جاهزة كيكتب لك شي حد، ام هي تراث موجود كتستعمله؟ كنستعمل. اولا بدات بتراث قديم خديت منه من بعض القصائد الملحون وغيرها، ومنها مالك بن نونة من تطوان. فؤاد بن نونة، هذوك هما اللي كانوا كيلقنوا هاد القصائد. هذوك. وانت بنت انت اذرى. تنظن بانه اللي ميز سي عبد الصادق شقاره هو تطوير الاغاني اللي استمدها من القصايد الجزائرية. الجزائريه، نعم، من الاسر الجزائرية اللي كانت هاجرت، جابوا قصائد كلاسيكية في هذا الدور ديال الفن اللي قلت لك انا، الصفار وفؤاد بن نونة، هذوك هما اللي كانوا كيلقنوا هاد القصائد. هذوك. يعني وما هي المدارس اللي تاثر بها بزاف؟ الجزائر الجاره ديالنا مثلا كان مولوع عبد الرحمن الحراش الحراشي. والعلقه بالقصائد ديالهم. كان كيمشي بزاف للجزائر. تعرف عبد الصادق شقارة بعشقه للقصائد الجزائرية، هاد القصائد اللي استمد منها أعمال كثيرة أداها رفقة جوق المعهد الموسيقي لتطوان واللي قام بتأسيسه سنة 1957. من بين الأعمال اللي كانت متميزة للفنان عبد الصادق شقارة هي قصائد الزنداني، هاد القصائد اللي جات مع الأسر الجزائرية اللي هاجرت جراء الاحتلال الفرنسي في القرن التاسع عشر، واستوطنت معظمها استوطن مدينة تطوان، وجابت معها بالإضافة إلى بعض مظاهر الحياة اليومية، جابت معها هاد القصائد هذه. كان مولع بالأغاني والقصائد الكلاسيكية الجزائرية، كان دائما كيعجبو الدحمة الحراش، القصيد ديالو دائما معاه، ود العلقة، هادو جوج الناس كان كيحبهم بزاف، وكان كيتمتع بديك الأغاني ديالو بالموسيقى، ديك الجمل الموسيقية الحلوة ديالو. فمن ثم الوالد دار يوظف هاد مجموعة من النغايم، حيث أداها بإتقان كبير جدا، وتأثر بها سواء في الأداء، كذلك هاد الخصوصيات اللي كيتميز بها الطابع الجزائري ظهرت من خلال الأداء ديال الأستاذ عبد الصادق شقارة في الآلة الأندلسية.